يلا هون صار في عنا واحدة كبيرة واثنين صغار. هلا بالكبيرة نعمل هيك. هيك لحظة. هيك okay. هلا بنجيب وحدة من هول نقطعها من حيلا جهة هيك، والتانية نفس الشي. بعدين بنجيبهم وبنحطهم هيك هيك. okay هيك، شفتوا كيف بتصير؟ بعدين بتلزقوها بالتلزيق، بتلزقوها بالسكوتش. انا هيك عملت وزبطت، وها هي بكل سهولة بتصير. تلزقوها بال glue gun اذا عندكم احسن، واذا بدكم ترجعوا تشوفوها.